عليكم المشاهدين. سمحوا لي شحال هادي ما بقيت حتى شي حاجه جديده. دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ واليوم ان شاء الله قلت غندير العصير ديال الحامض وبغيت نشاركو معاكم. جاي رمضان ان شاء الله، جاي رمضان تبغوا تحتاجوا تبغوا ديروا شي حاجه. عندي هنا كيلو ونص ديال الحامض، ها هو رجتو غسلته مزيان ونظفتو، درت ليه الخل وخليته مرقد فيه شويه تتنقى مزيان. كيلو ونص هنا ديال الحامض، كيلو ونص ديال السنيده. ها غتبعوا معايا المراحل. دابا هاد الحامض غادا نقشرو في هاد الحكاكه رقيقه، غادا نقشر ليه هذيك القشره الفوقانيه، ما نوصلش للبيضه نهائيا، عاد القشره ديك الصفرة الفوقانيه صافي. وبقاو معايا وغتشوفوا معايا المراحل ان شاء الله كلها. نحك تنكمل هادشي كله ان شاء الله في هاد الحكاكه الرقيقه. وحاولوا ما تدخلوش لهاد البيضه، كتكون شويه مره، ديروها على الصفرة الفوقانيه. غنبقى معاه تنكمل كلشي. دابا كيفاش غادي ديري لي؟ غادي ديري غير الجلوف ديال الحامض ولا دابا غير هاد القشره غنحيد لك القشره وغنعصر الماء ديال الحامض وغنعصرو باش نلاقي داك الشيء. كما تشوفوا معايا المراحل كلها مغاديين تصورين باش يشوفوا معايا المشاهدين تاعهم نشارك. حاولي القشره البيضاء ما تلحقوش ليها نهائيا، على الصفرة صافي. شتيه غير هاد الصفرة وتكون رقيقه، تكون رقيقه. دابا حنا كملنا داكشي كله، حكيتو. ها هو بديت حك خرج ليا فيه هادشي. ها هو غادي ندير عليه السنيده اللي عندنا نديروها كلها ونبدا نحط فيه هاد القشره كلها. غنخلطها مع السنيده ونخليها تنقد. كنخدم انا بيديا، انا غاسله يديا نقياها مشاهدين. كنحك ديك القشره كلها كندخلها مع السنيده. نخلطها كلها كنخليها تبقى للجنب. دابا غناخد سميتو غنعصر هاد الحامض كله، غنعصرو غنحيد ليه غير الماء ديالو. هانتوما معانا المشاهدين تنكملوا القطع ديال هادشي نعصروه ونوريكم كيفاش كنديرو. وبعد ما كملنا كلشي، دابا كملنا العصير، ها عصرنا كلشي. غنشد داك الماء ديال الحامض اللي عصرنا، ها هو غنزيدوه على داك السنيده والقشره اللي حكينا، نزيدو عليهم هذاك الماء ديال الحامض. هذا دابا غنخليه ان شاء الله 12 ساعه، خاصو يبقى مرقد. هذا اما تبيتوه ليله كامله ولا من الصباح ديروه مع الصباح وصايبوه في الليل. الليل عاد تعصروا منه داكشي ديال خرجوا منه ديك القشره، تحيدوها وتعصروه ونوريكم كيفاش النهايه ديالو. نغطيوه بشي ورقه ديال السلوفان باش حاجه ندفوه مزيان. نغطيوه نحطو شي قشره ديال هذا شي عظم ديال الحامض ولا حاجه نحيدوه فيه هكا. ها دابا ملي ترقدين بحال ما قلت
تقطع لهم مزيان بشميته بحال ما كل السلوفان ولا شي حاجه، وتخليهم مزيان طرفهم شي بلاصه 12 ساعه. وعاد من بعد ان شاء الله ملي غدوز 12 ساعه نوريكم كيفاش غيجي داكشي. خليكم معنا المشاهدين. هاهي دابا بعد ما بقات 12 ساعه وهي بقات مرقده مع السنيده مع الحامض. دابا غنصفيوها في هاد الصفاي اللي كيكون عندكم، شي صفاي رقيق كنصفيه كيدير بحال السيرو، هو اللي كيدير لكم. نعاونو بالمعلقه بقاو ليه حتى كيتصفى داكشي. ومن يتصفى غنديروه فشي حاجه في الفريغو، يبقى عندك كل مره كما تبغي ديري شي عصير جبديه. وهذا هاد اللب ديالو هذا اللي كيبقى ديال الحامض، بغيتي تخزنيه في شي حاجه ديريه تا هو في الفريغو. بغيتي ديري به حلوى، بغيتي ديري به شي حاجه كتجبديه وتنسمي به الحلوى كيجي زوين. قشره الحامض اللي كتكون هاي شتي كل ما كيهبط كيبقى الطخه هنايا، شتي الطخه ديال الحامض هو اللي كيبقى. وغتجمعوا معنا تا غنساليو هاد الكميه اللي عندنا كلها ديال الحامض، ندوزوها في هاد الصفايه وبقاو معنا تتشوفوا هادشي كيفاش غندير في الاخر. دابا ان شاء الله ملي يصبح ليا شويه غندير كاس ونص ديال السيرو في الميكا، غتعمروا عليه كاس تاع الماء، يطرو ديال الماء في كاس ونص ديال العنبه. هذا الكاس ديال العنبه عبروا به كاس ونص غيعطيكم ايطرو ديال العصير. دابا غديروه في الفريغو فين ما تحتاجوا عصير شي حاجه غتجبدوا اللي عندكم، كابسوله ولا ميكا ولا اللي كنخزنوا فيها كيفكايه، خزنوه في الفريغو ملي تبغيو غتجبدوه. ها هو كاس ونص ديال العنبه غتعمروا عليه ايطرو ديال الماء وشربوا العصير مع روسكم ونعيش.